Coach، الف مبروك. شنو احساسك وانت واحد من الفعالين في هذه الفرحة ديال الملايين ديال المغاربة اليوم؟ وشوف اش غنقول لك، الضغط اللي كان عندنا، كتلعب مع فرقه اللي ما خسره والو، حنا خاسرين كل شيء. ولا ما كناش ربحنا اليوم بحال اللي غندوزو فرقه عاديه، surtout مع الماتش اللي درنا مع بلجيكا. درنا une très bonne première mi-temps، par contre la deuxième mi-temps ما كانش عندنا l'énergie باش نمشيو نبريسيو باش نخليو الكره عندنا. Et après on s'est battu، دابزنا مع الروح ديالنا، مع القلب ديالنا، والدراري اللي دخلوا والدراري اللي تقاتلوا فرحوا الشعب المغربي. اللي مهم هي دوزنا سبعة النقاط، c'est extraordinaire. الاول ديال ال groupe، دابا غنشوفوا مع شكون غنطيحوا. هاك دابا خصنا اليوم نفرحوا وغدا نرجعوا للخدمة ان شاء الله. واش كتفكر من الان في مع من غادي تلعبوا؟ لا لا لا، ما كنفكروا. المانيا؟ لا لا. إسبانيا؟ لا لا، ما نفكروا في والو. اللي كنفكروا هي نرتاحوا بالزربه. عندنا الدراري، ملي كتشوف حكيمي اليوم لعب blessé، سايس لعب blessé، مزراوي، الدراري كيتقاتلوا، وهذا الشيء اللي كانوا باغيين الشعب المغربي يشوفوا فرقه اللي كتموت على بلادها، والحمد لله، الحمد لله. بارك الله شكرا. فيك، شكرا.